السلام عليكم. اليوم شرينا الربطة ذي. طبعا ما لقيت حق النخل الخوص او العسف او ما تدري وش تسمونه، واضطريت اني نشتري هذه. طبعا بنحطها للحمام، بنقصص منها ونحطها للحمام. وشرينا هذا شو اسمه، برسيم ورق، عشان بس تشوفونه، برسيم ورق، وبنعطي الطيور كلها منه. وطبعا هذا التحصين انا اليوم بعطيه الطيور منه. شوفوا اسمه، شوفوا ان شاء الله انه واضح. شوفوا العناصر اللي فيه، غني بالفيتامينات. هذا جرام واحد على لتر مويه، وتخليه 24 ساعة. بعد 24 ساعة تكب المويه وتغسل الماعون وتحطه مرة ثانية. 24 ساعة مرة ثانية لمدة 3 أيام إلى 5 أيام. اللي يبغى هذا يصور الشاشة، هذا هو اسمه كامل، هذا اسمه كامل. اللي يبغى يصور الشاشة ويروح لأي بيطري ويجيبه، ترى في البيطري. ها يا شباب، ترى في البيطري، أي محل بيطري أو محل متخصص يبيع الطيور في مثلا العلاجات وكذا تحصله عنده. طبعا هذه البراميل كل فيها أعلاف. هذه البراميل أنا أخزن، أنا أشتري براميل جديدة، كل ابوها براميل جديدة اشتريها واخزن فيها الاعلاف. وشرينا هذه. طبعا هذه يا شباب هذه ب20 ريال. في انواع منها ب5 ريال، وفي انواع ب10 وب8، اللي يجي لونها ابيض اللي لونها احمر، حقات الغنم، بس ما ينفعن. هذه مخصصة للطيور. طبعا هذه كبيرة، يعني يجيها يمكن 2 كيلو أو كيلوين ونص تقريبا. لازم تضربها بالشاكوش وبتقسمها عشان تحط مثلا عند الحمام قطع، تحط عند الدجاج، تحط عند عصافير، تحط عند الأرانب، تحط عشان توزعها. هذه مخصصة للطيور، وحتى الأرانب تمشي معهم. أو الحمراء هذيك أنا ما أنصح فيها، حتى البيطري قال لي هي رخيصة وأكبر، بس قال ما انصح فيها، قال ما هي بزينه. هذه افود، يعني هذه اكثر عناصر، لان الطيور عندها عناصر مختلفه عن عناصر الغنم. في مثلا في بعض الاشياء، مثلا في حق الريش، ولا فيها طريقتها في البيض وما البيض وكذا مختلفه عن هذه. يعني طبعا هذه تعتبر املاح وكالسيوم وزنج وحديد، فيها معادن كثيره. وهذه بعد التكسير حطيناها في الكيس وضربناها بالشاكوش ضربتين وخلصنا. طبعا سامحوني عن الحوسة لأني ما نظفت، لأن الدجاج جديد، والدجاج الجديد ما يتحمل اني اجي عندهم. ناظر الديك ها بدأ يستعد للهروب. ناظر شلون نقز من يوم يشوفني، ما بعد تعود، ابغاه ياخذ على المكان. امس يوم جحوا المغرب قلت ابى انظف، قلت يعني تصير الشمس غايبه بعد المغرب، واشتغل لي على اي لمبه بسيطه بحيث اني اولع على المسافات اللي عندي واشتغل عليها. ولكن ما نفع، قاموا يصيحون وناقزوا واللي يرقع على الجدار وكذا، واضطريت اني اوقف. ناظر الديك رقى فوق مستعد للهروب. طبعا اليوم عطيت الطيور كل ابوها كلها مره برسيم. وهذا التحصين اللي انا اقول لكم، ناظروا يطلع باللون هذا، يطلع لونه اصفر، يطلع باللون الاصفر.
بحيث انه يكون تحصين وفي تأمينات واملاح وكل شيء. وهذه بكره ان شاء الله اذا خلصت شو اسمه، اذا خلصت من حق التحصين 3 ايام. انا خلصت يوم واليوم الثاني، وبكره اذا خلصت 3 ايام. بعد ما خلصه بعطيهم الاملاح اللي انا كسرتها اللي وريتكم اياها. وطبعا الدجاج باض امس، الجديد باض امس وباض اليوم الحمد لله، كلهم 3 بيضات. امس باض بيضتين واليوم باض بيضه. اليوم اتكلم لكم عن البرسيم وما فوائده وش طريقته. البرسيم الاخضر كما هو موجود عندكم الحين. اول شيء انه الطيور والحيوانات ما تعرف تاكل بذور، هي اصلا في الاصل هي تاكل شو اسمه النباتات، هذا غذائها في الاصل، في الغابات في كل مكان. البذور هذه جت بعد ما ما الناس بدأوا يربون في المنازل، بدأوا يجيبون البذور الشعير الحب والقمح والبذور الاخر وحق الطيور وكله، ومعطيهم بذور الصفراء بعد. وش اسمه بعد ما بدأوا الناس يربون في المنازل بدأوا يستخدمون الحبوب، لأن البرسيم صعب انك توفره في البيت، صعب. يعني لو تشتري كمية 5 أيام 6 أيام تخرب، لأنه ورق والورق على طول يخرب. وطبعا في هذا شو اسمه هو البرسيم الورق في كالسيوم، في فيتامينات، في املاح، في معادن كثيره، زنج، في حديد، في نسب كثيره، ما يسبب اسهالات ولا شيء. ناظروا الدجاج الان بدا يتوالف عليه الجديد، بدا يقرب، اول ما يتحمل يقرب. بس مشكلتنا في الديك. ناظروا الديك امس الديك ناظروا ذنبه انقطع، يوم بديت اكنس نقز على الجدار بيروح على الجيران، ما مداني امسك الا الذيل، مسكت الذيل والنتف في يدي. وهذا الديك الثاني الصغير، هذا عمره تقريبا 4 أشهر وشوي، باقي له تبديله ريش واحده ويصير بالغ، يعني تبديله ريش واحده حول الشهرين. وحطيت لهم المحكر، حطيت لهم واحد محكر، ما ادري تشوفونه ولا لا، انا ماني قادر اقرب، شفتوه يمكن هناك مغطيه بالشراع، بحيث لو حسوا بالبرد او بغوا يتوزون عن البرد يدخلون فيه، الباب مفتوح حقه. طبعا الحمام ماني قادر اقرب عليهم لان الديك هناك، ومن يوم يشوفني بيهج، هو اصلا الحين يبغى يهج، مستاحش مره، ما هو مرتاح الى الحين. حتى البيض اللي عندي الثلاث ظانه غير مخصبه، لاني من كثر ما تابعت في الكاميرا ما شفت الديك قرب على الدجاج ابدا. وطبعا اذا كلوا الورق وخلصوا بنقدمه الورق، بنقدم الاعواد حقاته للحمام يعشون به الطيور الثانيه. ناظر الدجاج شيء الكبار بدوا يقربون، هذا حقاتنا الاولات. والكلام اللي عندي خلص، ما ادري اعطيكم زود يعني شوي مشاهده او شيء، ما ادري يعني خليكم تتفرجون شوي. شوف الديك كان وده يجي ولا كان وده يجي، خايف. نظر ذيل انقطع امس في يدي، جاء طمر على الجدار بينحاش ويا مداني امسك ذيله. طبعا لازم لانه جديد يبغى له فتره يتعرف على المكان ثم يبدا ياخذ عليه. طبعا الطيور بطبيعتها تقعد لها حول الشهر، ما تاخذ على المكان حول الشهر. في ال 15 يوم الاولى تبدا توالف، بس ما هي مرتاحه، بعد الشهر خلاص.
كل الطيور بلا استثناء، حتى الكناري، حتى البادي، حتى الزيبرا، حتى الكروان، كلهم اعطيناهم تحصين من اللي شفتوه تو، واعطيناهم البرسيم. يلا والسلام عليكم.